لا اللهم قلعتيها من فم السبع لا خديتيها، فهمتي ولا؟ وحنا بغينا نرجعوا المكانة ديالنا باش نقوموا بهذاك. المغاربة دابا الاخوان ولاو تيقولوا واحد الكلمه، تيتلقاوني تيقولوا لي: ايام كانت زينة السي بن كيران. وانا ما عقلتش باللي ايامي كانت زينة لهذه الدرجه، كانت ما بها شيء. ولكن دابا لا بغينا نقولوا التخيل الشعبي ولا غادي في هذا الاتجاه، انه العدالة والتنمية على الاقل في المرحلة الاولى كان كذا وكذا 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 وكذا، وهذا شيء مهم جدا. والناس والله العظيم الاخوان اللي كنتعجب اللي شتيو البارح كان عندي لقاء مع الشباب. مرحبا بالسي عبد العزيز، تنهنيوك لانك رغم انه بعيد جيتي بكري نسبيا. كان مقرر غادي يحضر مع الاخوان ديال الدار البيضاء، فاتصلت به قلت له: الله يرضي عليك، الى جيت تحضر احسن. فعاود بدل القرار ديالو وجا. الله يجزيه بخير، مرحبا بك. احسن الله جزاك. فبغيت نقول للاخوان ديالنا انه اش كنت كنقول بعدا؟ الشباب ديال البارح يعني.